كنت، وين كنت دايرة؟ ياو. واش باغي بيك؟ نسقسيك، باغي نسقسيك، معليش؟ Oui، سقسي، تفضل. انت مانيش نخرج، لا. ما كيش تروحي كيما نقولوا حنا تشوفي الزهر على روحك؟ لا. يحا. انت حاجه. وش هو؟ علاش؟ سقسي فيك برك. شنو ندير انا عند شوافات؟ باغي نعرف، تنعرفوا من جايين بعدا، شنو ندير؟ كيما نقولوا حنا راكي تروحي تشوفي زهرك وتشوفي على روحك كيما نقولوا حنا. الله يهديك، كون عيني نروح نشوف زهرك وجبت، ça fait longtemps راني تزوجت وجبت ولد، عيني خضر ديك دايرك يا عيني تزعق عليا زي كبسوا جماعه. لا لا، ولا ماني نزعق ولا راني نحكي في ال sérieux كي، ولا راني نزعق عليك. انا نزعق عليك؟ انا ماشي نزعق عليك. انا اصلا. صح، انت درتيني في قلبك ولا ما درتينيش في قلبك؟ درتك في قلبي ونبغيك وجماعه، و vraiment ما نبغيش عليك، و vrai نهار اذا ما يكذبوش، لا ما يكذبوش، يجوا عندك يقولوا لك، كي كانوا يسقسوني عليك نقول لهم راهم مريض، طلع يا جماعه. وانت زعما قولي لي الصراحه، في حياتك كاع ما بخرتي، ما درتي والو؟ كيفاه؟ واش درت؟ كيما نقول ما كيما نقولوا هكا، ما رحتيش غلطه هكا عند كاش شوافه ولا عند كاش شيخ؟ خاطيها السيده، انا بغيت غيبان نسقسيك برك، انا قلت بالك كاش نهار هكا. الزهر يعطيه لك ربي، باش حتى تروح عند بنادم يشوفه لك. اذا كان عندك الزهر ربي يعطيك زهرك ويكسب لك شكاير يشوف، لا. انت شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ وقتك كبر ابو جماعه، عندي غير 24، اش بيك؟ لا لا، 24 هذه ما تروحش عند الاخرين، لا لا. هي ماذا انتم، باغي نسقسيك، انتم تشيرات، بصح قري لي الصح، قولي والله ما نكذب عليك. كي شغل دروك كي تبغي تعرف حاجة على النساء لازم تسقسي مراة، وانت يا فانيه لو كنت تبغي تحكي تسقسي حاجة على راجل قولي لي نقولها لك بيناتنا. على بالك، قول لك. كي يديروا للتليفون باه حتى واحد ما يسمعني، باه نقولها لك راسي وراسك. ما على باليش، ما تبقاش دير شغل كنت دير mute، ما تسمعني، ما نسمعك انا وانت ما تسمعنيش. معليش، لا بغات تسمعيني انت معليش. يسمعوك معايا parce que يتفرجوا فيك الناس، فهمتني؟ يحا. المرأة وين تولي، اسمعي. قول قول. المرأة وين تولي تحس بروحها في العنوسة وتولي تروح عند الشيوخة وتولي تكتب وتقزل. 30 عام، جوايا 30 عام هكا يولوا يحوسوا على الصباح هذا. بصح لي ماشي كاع نمشي بالثمين. كيما نقولوا حنا الاكثرية وين يولي يغلبها بليس. 30 عام، 40 عام هكا تبدا العنوسه تاعها. علاه، مالك؟ لا لا، غير راني بغيت نعرف شو الحالة في المجتمع هكا، قلت انا بالك ننصحوا خواتاتنا. اللي ما يخافوش ربي يقتلوا في ولاد الناس، قواو. الله يبعد علينا. يبعدهم علينا كاع ان شاء الله. وجمال الله يحفظك، جمال فات. كنت معوله نروح للطريق وما نروح لهاش حياتي complète، وقت اللي جا مكتوب يجي. الا جاك جاك، والا ما جاكش بحر على والديه، المهم ما تروحيش في ديك الطريق وظلي تعذبي في ولد الناس. لا، خاطيني انا هاد الصوالح. انا des fois يوصلوا يدلموني، نرفد يديا parce que صح ما نبغيش، ما عندي خويا ما نبغيش عليه، ما نبغيش على ولد الناس. وانت كي دعيتي، انت دعيتي على وحدين ولا؟ تخرج فيه الدعوه، اذا ما ظلمنيش. دعوتك خرجت ولا ما خرجت؟ دعوتي خرجت فيهم، parce que علاه؟ parce que كاين اللي ظلموني بزاف. انا ما تدعيش عليا يا اخي. علاش ندعي عليك؟ انت ما درت لي والو، انت بالعكس تضحك معايا، تلعب معايا. الله يسلمك. يا ربي. الله يحفظك. المهم انا نقول لك ابقي على خير، نروح نجي في واحد الجهة واحدة اخرى نسقسي زعما. قد لهم بالاختبارات. واه. اي صح. ابقي لي على خير. على خير، bye bye. الله يلي في روحك. انت تهلا في روحك.